وللتعليق على التطورات الأوكرانية انضم إلينا هاتفيا الدكتور وائل العلامي رئيس مركز الرائد الإعلامي في أوكرانيا. دكتور وائل، أهلا بك بداية. وبالتأكيد أوكرانيا تعيش مرحلة انتقالية حرجة، إلى أي مدى ترى استقرارا للأوضاع السياسية والميدانية بعد إقالة يانوكوفيتش؟ نعم، بالنسبة للأوضاع السياسية بعمومها، الشارع الأوكراني إذا ما تكلمنا عن العاصمة الأوكرانية كييف، العاصمة يعني يسودها هدوء تام. الحياة في العاصمة عادت أمس إلى طبيعتها، الناس تتجول في الشوارع، حركة السير منتظمة. حتى مترو الأنفاق الذي أغلقته السلطة المنعزلة، قامت السلطات الحالية بفتح مترو الأنفاق لكي يقوم الناس بالتجول من خلاله والتنقل داخل المدينة. بشكل عام الحياة داخل العاصمة الأوكرانية كييف هي حياة عادية طبيعية، ولا يوجد أي مظاهر لنقول لاحتجاجات أو لمظاهرات أو لمشاكل. عدا مركز المدينة وميدان الاستقلال الذي لا يزال يستمر، ودعا منظموه أنهم لن يغادروا هذا الميدان حتى تتحقق جميع مطالبهم وحتى يتأكدوا أن ثورتهم نجحت وحققت جميع أهدافها. نعم دكتور وائل عفوا، بماذا تفسر كثرة التقارير الصحفية التي بدأت تظهر تردد كلمات تتعلق بالخوف من تقسيم أوكرانيا؟ نعم، فيما يتعلق بهذا السؤال، طبعا أنا أراقب الإعلام الأوكراني وأراقب الإعلام الروسي منذ ليلة أمس. للأسف الشديد الإعلام الروسي الآن بعدما خسرت روسيا، إذا صح التعبير، معركتها السياسية في أوكرانيا، أخذ الإعلام الروسي الآن يبحث عن مخرج لكي يعيد وضعه في الشارع الأوكراني. فوجد مسألة وهي مسألة الأقليات، حيث أن أوكرانيا اليوم يقطن فيها قرابة 140 أقلية. فبدأ أخذ الإعلام الروسي بشكل ممنهج وإذا صح التعبير شيطنة هذه المسألة، ويتكلم الآن عبر قنواته بأن السلطات الجديدة في أوكرانيا هناك مخاوف بأنها ستقوم بسلب حقوق هذه الأقليات، وأنها ستكون مضطهدة في ظل هذه السلطة. فبالتالي أصبحت تثير هذه الإشكاليات وتقول، طبعا هناك يوجد لدينا منطقتين، منطقة الشرق ومنطقة هي تسمى بشبه جزيرة القرم، حيث تشاع الآن هناك إشاعات بأن هذه المناطق التي أغلبها من الروس بأن السلطة الحالية هي ستقوم باضطهادهم وستقوم بمعاقبتهم وإلى آخره. فهذه الشيطنة للأسف الشديد صنعت هذا المشهد العام الذي يتضمنه وسائل الإعلام العالمية. أما إذا ما تكلمنا على أرض الواقع، حقيقة هذه المخاوف موجودة بشكل ترقب وحذر، وليست موجودة على أرض الواقع كميدان يعني. شكرا لك الدكتور وائل العلامي رئيس مركز الرائد الإعلامي في أوكرانيا. إذا مباشرة إلى موسكو ومراسلنا أيهم جبر. أيهم،